عم الله يوفقكم على هاي المصداقية. هذا فيرتكس، فيرتكس والله ماكو منه. يعني ايام 7 ايام وانا صاير لي سنين هذا بيه القولون مدمرني دمار، مأذيني، يعني مأذيني كلش. وهذا 7 ايام روح لي هاي السنين، تعب السنين كلها روحها ب7 ايام. فيرتكس بنفس اليوم يوصل لك الطلب. شوف هذا الفلفل وهذا اللحوم. شوف الفلفل بابا، قمت اكل بالليل بالنهار، كنت والله العظيم محروم هاي السنين كلها من الفلفل. هذا المندي بس اباوع له، يعني ما اتحسر عليه. ليش؟ افكر، قلت انا بيا قالون ما اكل، وهسه لا، الحمد لله والشكر، وجزاهم الله خير على المصداقية. وشوفوا ذني هديه وياه، وهذا قلت لهم بس واحد، بنفس اليوم جابوا لي، وذني هسه كل ما احتاجه خلصت من عندهم، راح انطين دفعه فلاء هديه الواحد، خليه يطيب. جاب بس انا طيب، الحمد لله والشكر.